ولا هاذ الشي ديال الفراقشية ديال الأبقار. احنا قلنا نديرو واحد لجنة تقصي الحقائق، ما بغيتوش، مشينا درنا كتاب ها هو فيه كل المعطيات، كل المعطيات. الدعم كبير 61 مليار ديال الدرهم من 2021 إلى 2025، دعم ديال الاستيراد 13 مليار، دعم مباشر 500 درهم 470 مليون ديال الدرهم، العملة الصعبة اللي ما كناش كنتكلمو عليها ذاك الشي باش شراو 15 مليار ديال الدرهم، مقابل ماذا؟ عدد المستفيدين واحد 370 واحد، 10 البرلمانيين منهم برلماني حاضر معنا هنا تعطاه bon 15.000 راس باعوا sur place. شنو بغينا؟ شنو؟ وأكثر من ذلك ما عيدناش، هذا اللي كنسميوها المغاربة العيد الكبير، ما عيدناش لأنه قدمنا أرقام مغلوطة. درنا في فبراير قلنا يلاه عندنا 38 من الإحصاء ديال 2016، يعني 17 مليون اللي عندنا، ففي يوليوز ولاو 34. واش هذا معقول؟ غير هذه بوحدها كافية للاستقالة ديال هذه الحكومة اللي حرمت المغاربة، حرمتهم من العيد. ولكن مقابل ذلك اليوم الإحصاء كيقول لنا كاين 34، حنا درنا الإحصاء نحيدوا كاع داك الشيء اللي كيموت وكذا كيبقاو 17 مليون. ولكن شوفوا السوق الآن 5000 درهم باش كيتباع، 5000 درهم، واش هذا معقول؟